ايوه السابقون. الهيومرس. اوكي، الهيومرس هو العظمة اللي موجودة بالهاند، واللي تربط لي الشولدر بالالبو. اوكي. الهيومرس يقسم قسمين: قسم بروكسيمال اللي هو يكون بالتالي هذا بروكسيمال، وعندك الديستال اند اللي هي تكون بعيدة عن الشولدر. اوكي زين. just a moment. The proximal end of the humerus consists of the head. مثل ما جاي نلاحظ انه عندنا head of the humerus. اوكي، انه هذا الهيد. كذلك انه consists of the anatomical neck. اوكي، anatomical neck. مثل ما جاي نلاحظ احنا عندنا هنا الاناتوميكال neck. كذلك انه surgical neck. اوكي، surgical neck. greater tubercle اللي هو الليزر tubercle. اوكي. لأنه كلهن يعتبر proximal end of the humerus. اوكي. بالنسبة للهيد، هو the head is half cervical in shape. اوكي، يكون نصف كرة الرأس، مثل ما جاي نلاحظ انه رأس الهيومرس تقريبا يكون نصف كرة. اوكي. كذلك انه and projects medially on the somewhat severely and articulate with the much smaller glenoid cavity of the scapula. تلاحظ انه هو يكون تقريبا متوسط يعني، وراح على مود يرتبط ويا من يرتبط لي والجلينويد كافيتي. هاي الجلينويد كافيتي الصغيرة اللي تابع علما للسكابولا. تمام. بالنسبة للاناتوميكال نيك، اوكي، اللي هي هذه الاناتوميكال نيك is very short and is formed by a narrow construction immediately distal to the head. اوكي. it lies between the head. هو طبعا اذا نجيها من منظورين، هي تكون ما بين الرأس والجريتر تربيكل. اوكي. والليزر تربيكل تكون ما بين الرأس، هي هذه الاناتوميكال نيك تكون ما بين الرأس والجريتر تربيكل والليزر تربيكل. اوكي زين. بس شنو تكون laterally من هاي الناحية. بس إذا جيناها من ناحية ثانية يعني تكون between the head and the shaft. أوكي، تكون ما بين الهيد والشافت تكون medially. أوكي، يكون منظورها medially. أوكي زين. بالنسبة للجريتر تربيكل، أوكي، مثل ما جاي نلاحظ الجريتر تربيكل والليزر تربيكل are prominent land. أوكي، marks on the proximal end of the humerus. طبعا هنا ملاحظات على ال proximal end of the humerus. هذا هو مثل ما جاي نلاحظ عندنا هنا هو ال greater tubercle، ال lizard tubercle هذا اللي هو شوي الماوس سوري. اوكي، هذا هو ال lizard هذا ال lizard tubercle. اوكي، هذاك ال greater tubercle مثل ما جاي نشوف. تمام. marked on the proximal end of the humerus and serves as attachment site for four rotate calf muscles of the glenoid joint. طبعا هنا هذني راح يرتبطون بهن اربع عضلات اللي هن مسؤولات عن الروتيت مالت من مال الهيومرس، واللي يسمى بالكوف مازلز. اوكي. على مود شنو؟ على مود الجلينو هيومرال جوينت، المسؤول الجلينو هيومرال جوينت اللي هنا راح يصير اللي مسؤول عن حركة الهيومرس، عظمة الهيومرس. زين، خلينا نجي للجريتر تربيكل. اوكي، الجريتر تربيكل اللي هي هذه الجريتر تربيكل. اذا نجيها سوري thickness قليلة. اوكي، الجريتر تربيكل مثل ما جاي نشوفها اللي هي هذه. زين، the greater turbicle is lateral in position. مثل ما جاي نشوفه انه هو lateral in position. اوكي. The superior surface and posterior surface are marked by three large smooth-faced for muscle tendons attachment. راح ترتبط بثلاث عضلات اللي هو superior surface والinferior surface. كذلك الميديال مالته راح ترتبط ب tendons muscle tendons attachment لثلاث عضلات. إذا نجي نلاحظ هنا أنا ممكن إنه الصورة توضح. أوكي، مثل ما جاي نلاحظ عندك superior surface. شوف superior surface إنه راح ترتبط ب supraspinatus muscle. الانفيريور سيرفيس راح ترتبط عفوا الميدل سيرفيس راح ترتبط بالانفيريور سبينتوس مازل. كذلك عندك الانفيريور سيرفيس راح ترتبط بالتيريز ماينور مازل. اوكي، هاي بالنسبة لمن للجريتر تربيكل.
بالنسبة للليزر تيربيكول is anterior in position مثل ما جاي نلاحظ انه هو يكون anterior in position. اوكي هذا يكون anterior in position. okay. And its surface is marked by large smooth impressions for attachment for scapularized muzzle. okay. Subscapularized muzzle. I'm sorry. راح طبعا هذه مثل ما نقول الليزر تيربيكول راح ترتبط ب هو بماركس. هاي الماركس على مود ترتبط بتندونز اتاشمنت. اوكي. بالتالي راح ترتبط بالسبسكابولارايز مازل. اوكي. السبسكابولارايز مازل اذا نجيها المنظور راح تكون بالشكل التالي. هذه هي العضلة. تلاحظ انه الليزر تربيزيتي اوف هيومريس هذه انه راح ترتبط ب هذه السبسكابولارايز مازل ترتبط هنا. تمام. زين. A deep intercallar skulls او مثل ما نسميه البايسبشال جروف. اوكي. اللي هو هذا الانتر tubular sulcus او مثل ما نسميه هذا هو يصير هنا. اوكي. نسميه البايسبشال جروف. طبعا هذا الجروف يصير ما بين يفصل لي الجريتر تيربيكول والليزر تيربيكول. اوكي. مثل ما جاي نلاحظ انه هو هذا يكون هنا. عندك هذا الجريتر وعندك هذا الليزر هو يكون هنا ما بيناتهم. اوكي. هذا الجروف. اوكي. يسمى بالانترتيوبيكولار sulcus او البايسبشال جروف. separate the laser and greater tubercles. okay. and continues inferiorly into the proximal shaft of the humerus. راح يستمر الى into the proximal end of the humerus. okay. The tendons of long head of biceps brachialis pass through this sulcus. كذلك انه يقول لك انه التندونز الطويل التابع للبركيالس مازل للبايسبس راح يمر من خلال او فوقها through this bicepsual group. اذا نجيها الموضوع صور دي كمان التوضيح تلاحظ انه عندك هاي tendons of biceps brachialis هذا جاي شوفه هذا يمر فوقه يعني فوق ال او through the bicepsual group او الانترتيبيكولار sulcus. زين. اوكي. كذلك انه roughening of the lateral and medial lips on the floor of the intercallar sulcus mark site for the attachment of the pectoralis major. I'm sorry. فالبكتيريالس major ايضا راح يصير لها attachment بهاي المنطقة. teres major اللاتس major هاي كلها عضلات تابعة عندك البكتيريالس major تابعة للصدر. ترتبط respectively. تلاحظ انه sorry مثل ما جاي نلاحظ انه البكتيريالس major هاي كلها عضلات الصدر مرتبطة attachment وين في البايسبشال جروف. زين. كذلك انه the lateral lip of the intertubercular sulcus continues inferiorly with a large V shape. اوكي. هذا large V shape يعني شنو الفكرة اللي جاي يوضحها هنا؟ يقول لك انه هذا الجروب راح يستمر من هنا لما يشكل لي في شيب. هذا الفي شيب راح ترتبط بالدلتويد ديربيزايت. اوكي. راح هنا مثل ما جاي نلاحظ ترتبط هنا الدلتويد ديربيزيتي. اوكي. on the lateral surface of the humerus midway along its length which is where the deltoid muscles insert into humerus. اوكي. الدلتويد muscle اللي هاي العضلة راح يصير لها insertion هنا. زين. Proximality the same position but on the medial surface of the bone there is a thin vertical roughening for attachment of the coracobrachialis muscle. okay. زين. عندنا كذلك السيرجيكال نيك. هسه فهمنا هذا الوضع مال proximal humerus. بالنسبة للسيرجيكال نيك اوكي اللي هي هذه surgical neck. يقول لك انه السيرجن اهم فيتشر او one of the most important features of the proximal end of the humerus هو السيرجيكال neck. اوكي. ليش؟ لان هذا الريجن يعتبر horizontal plane between the external proximal part of the humerus اللي هو الهيد الانatomical neck الtubercles and the narrower shaft. اوكي.
كذلك انه يمر من خلاله الاكسلري نيرف. اوكي